الشلة تحتفل بعيد زواجهم، وسدرة في إيفنت بنفت. شاهدوا المزيد من التفاصيل. البداية بهذا الفيديو مع سدرة بيوتي اللي تفاعلت بمجموعة من الاستوريات على الانستغرام من إيفنت بنفت اللي جمعها مع شلة دبي، وأيضا مع اليوتيوبر أخدك يومجيان. وتميز هذا الإيفنت برقص لانا محمد والين. نمر إلى الشلة اللي هن مسافرين إلى النرويج حاليا، واللي احتفلوا بعيد زواج زياد أبو شعر وسلام ملص على السفينة. أترككم على قطعة رأيكم بخصوص هذا الخبر. Happy anniversary to you.